Hello حبوباتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير. وراني في ايمينونو. هادي شحال ما حوستش مع راجلي، هادي شحال قلت له اليوم غادي نحوس بك ايمينونو، خاطر راجلي كم عارفين étranger ما يعرفش ايمينونو. Aşkım bugün sana gezdireceğim Eminönü'ye. Tamam mı? Anlaştık mı? Ben bilmiyorum Eminönü'nden. Aynen. O yüzden dedim siz yabancısınız ya. هو étranger، كم عارفين اختكم غادي نحوس به ايمينونو زنقه بزنقه زنقه بزنقه. Buyurun, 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 buyurun. الشعب قاع على برا الحال الشباب اليوم. فرماج، عشاق الفرماج. أشهد أن محمدا رسول الله. Sıcak oldu değil mi? Ne kadar bunlar? Ki. Evet. شابين بصح سخونين. ها؟ سخونين. ال marché presque راه خاوي. Burada bir şey yok değil mi? شفت الماسك شدلي برد على مقعمشة. حبوباتي الدود تاع الغاشي، الدود تاع الغاشي، وما كنتش قاده ن respirer، قبضني واحد الجنون. وراجلي قال لي ما تقلعيش الماسك، دايروا لي حد لهنا، دايروا لي عند عينيا. هاك الغاشي وكورونا راها زادت بزاف في اسطنبول، ما قديش respirer. ما جاب خاطري نصور معاه، جاب دابزنا انا وياه، حنا مدابزين. قلت له شري لي jus، ما بغاش يشري لي jus. قلت له راني عطشانه، قال لي نسيت ما شرا لي لا jus لا ما الماء ما شراهوليش. قال لي الغاشي هي ما عقلش مع كاع الصوالح اللي كنت باغية نشريهم، في الحقيقة ما لقيتهمش وجيت جننت ايوا مشيت شريت والو، والله ما شريت والو à part الحوت. كانت كاينه واحد الحوته dikkat et بوليس، كانت عندي واحد الحوته مشيت بدلتها اليوم، جبتها معايا قلت راني ماشية لايمينونو، بدلتها وجبت حوتات اخرين على خاطر كانت تضرب لي الحوتات الاخرين، قلت لي شحال من حوته. هذا ما كان، راني مجنة. Portakal suyu ben almadım. Su da almadım bana. Kim attı? Kim attı? Kim attı? المهم راني ماشية للحانوت دروك. ايه والله فيه جنون. ترك هكا كنقبض لها هذيك اللحية ندير لها هكا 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 هكا، ندير لها هكا، ندير لها هكا، بقيت تشوف فيا تما. والله دوك نبيتك في الصاله، bugün salonda yürüyeceksin sen. Alıştım ben salonda bakmam lazım. قال لك سايت والف يرقد في الصاله، ما عنديش problème. بس انا تاني طوال يقول يجيكم مسكين مسكين ومسكين ويشوفكم. Jus ما شراولي jus غادي يخرج فيا jus d'orange غادي يخرج فيا. Jus almadı jus. Jus almadın, evet, jus almadın sen. كرهتك كرهتك. صحتي. Bıktım senden diyorum, ne بصحتك. انا نقول له كرهتك ويقول لي بصحتك. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Allah'ım ya Rabbi bu nasıl acılar. Ya Rabbim bu nasıl acılar. المهم حبوباتي راني ماشية، مش عارفة كيفاش غادي يكمل هاد النهار، الله يجيب الخير. شوفوا دروك كارا مشى لواحد ال restaurant هنايا، قال لي نمشي نشري لك الماء ولا لا، راني عطشانة من الصباح ما شربت لا ما لا والو، من الصباح حتى ربي ما جاش الماء فيا، مازالو جاي رمضان. اليوم الحال راه شباب، غادي نوريكم البحر حبوبات. شوفوا الحال شحال راه شباب. انا البحر هو اللي كالميني، سبحان الله. شوفوا شحال كبير البحر. شتا حتى الخرفان ماهمش كاينين، كاين بزاف اللي يعرفوا الخرفان ça veut dire quoi، وكاين اللي ما يعرفوش الخرفان. كيكونوا الموجات الصغيورين، كيكون الحال مهول ويكون هذوك الموجات الصغيورين، الناس حابين الغرب نعيط لهم الخرفان. شوفوا هذا ال restaurant، هذا شباب من نتعشاو فيه ونتقهواو فيه ونفطروا فيه، نديرو فيه ال petit déjeuner، نصه حوت ونصه لحم. تبغيو الحوت اللي par exemple كاين بزاف هنا les couples، ولا par exemple كيما انا وراجلي، انا يكون في خاطري ناكل الحوت وهو يكون في خاطره ياكل اللحم. شاروخان راه يبان لي هو راه يخدم في شاروخان، مازال كاع ما جاش، يبان لي راه يجيب jus ماشي الماء، sûr بالك هو راه يخدم فيه. عمرها طويلة. Ben su yaptırdım aşkım. Portakal suyu yok. Ben portakal suyu istedim, portakal. Bebeğim yok yok. Benim sıkıntı nerede şimdi? Bir dakika. Ben dışarıda demedim mi ben istiyorum portakal suyu? Ben duymadım, telefonda konuşurken söylemişsin aşkım ya. Ben nereden duyayım ya? Ben sana bir şey söyleyeceğim. Dişi portakal suyu, cebli nar suyu. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Hiya, bekle. Nar Burada portakal suyu falan yok. Ben gittim arkadan manavdan nar aldım, portakal yok ve sıktırdım sana getirdim yani bak kıymetini bil. Bak bu nankör, böyle nankör. Cebli, Ey! Sen bana intikam mı alıyorsun? Ne diyeyim ben sana? Kolay gelsin. Ulan ne yapsam yaranamıyorum arkadaş. Aşkım baksana. Baksana zehir gibi, yemin ederim. Zehir gibi mi? Ya ben getirdim, insan der ki ulan. Aşkım ben portakal suyu orada şey pazarda hepsi şey var, portakal suyu, bana nar suyu ne alakası var? Sadece bana götürmek için önemli değil. Benim istediğin gibi alacaksın. Aşkım bak. Ben telefonda konuşurken söylemeseydin ben alırdım. Ben önce de. Ama ben telefonda konuşurken sen söyledin. مر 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 شتو تحسبوا دايرة بيه بقشوره. بلاش كون بعد خلطوا لي مع التشين. nar suyu هو ال jus تاع الرمان، portakal suyu déjà نقولو حنايا برتقال، portakal suyu هي jus d'orange. هاد الزوج كلام اللي علمتكم اليوم. نار، شوفوا النار باش تتفكروا باللي الرمان هو نار، النار لهابه كما نقولوا، النار nar suyu، النار déjà الروحه، النار هي الرمان، suyu هو jus suyu. برتقال دائما نقولوا حنايا برتقال، هما اللي يقولوا برتقال suyu، يديروا لها suyu هو اللي jus d'orange. باش كان baksana baksana biraz iç. Süper. O zaman iç. Aşkım al iç bunu. Sende zaten vitamin eksikliği var. İç. Sen iç, ben en az şey portakal suyu iç. Ulan insan teşekkür ederim kocacığım der, gittin koşup kan ter içinde. Lan ne kadar nankörsün sen, yemin. وانا ننكر Ne kadar nankörsün. شوفوا ما يهمكش، انا ما يهمنيش غير يجيب لي وسكن باش تسكتني. Başka kadın olsa var ya üstüne atlar ya. Koşa koşa gittim, aldım, geldim sana, daha ne istiyorsun arkadaş? Ben telefonla konuşurken diyorsun ki portakal suyu istiyorum. Ben nereden bileyim? Ben انا ما بغيتش نار suyu، بغيت برتقال suyu، بغيت برتقال، ما بغيتش النار، ما بغيتش انايا الاخر، ما بغيتش انايا الرمان. كان عيني يقول لك جيب لي الرمان، كان بغيت الرمان يجيب لي التشين. الانسان يتمشى بالعكس. استغفر الله ده. Bana öf deme. Özür dilerim söyle. Sus! Sus! Ayıp değil mi? Terbiyesiz. Terbiyesiz yapma. Terbiyesiz. شوفي زعما terbiyesiz. ماشي مربي. كنت كان باغي يقول لي كلمة كبيرة. المهم كلخ لشتي لساني كلخوني، ظل لساني كلخوني. انا ما نقدرش نشربها، الا انا نشربها مع كاطو حلو، يكون حلو بزاف باش يقلع علي هذاك التكلاخ اللي راه عندي في فمي. صبا يسالها لي. وتعرفوا كانت التشينه هذاك في السوق المصري، تشينه جات في خاطري ولا لا جات في خاطري، جاب لي الرمان زهري. وطبعا جاب الجي باش يشربها هو. Şöyle bir portakal suyunu içmiyor. Allah'ım yarabbim ya sabır. Ben daha sana ne yapayım? Sen kendini yaptın. Ne yapayım sana? Afiyet olsun. Afiyet olsun هي بصحتك. Afiyet olsun. عقلوا عليها. Afiyet olsun زعما بصحتك، نقولوا بالصحة والراحة. شرب شرب. راك درتها بيديك. قالك ما كانش كاين اللي تشين، مشى عند مول الفخوي.